السلام عليكم، أهلا بكم متابعي قناتنا قناة النشرة الطبية في حلقة جديدة. والنهاردة هنتكلم عن دواء فلوكسيتين لعلاج الاكتئاب والهلع والوسواس القهري. ما هي دواعي الاستخدام وما هي الآثار الجانبية؟ هذا ما سنعرفه في هذه الحلقة. ولكن قبل الدخول في الحلقة لا تنسي الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى يصلك كل جديد. ولو إعجبك الفيديو أو استفدت منه بمعلومة لا تنسي دعمنا بلايك أو مشاركة للفيديو. ما هي استخدامات دواء فلوكسيتين؟ يتم استخدام كبسولات فلوكسيتين لعلاج الحالات الآتية: الاكتئاب. يعمل فلوكسيتين على تحسين الحالة المزاجية من خلال التأثير على الناقلات العصبية، وهو هرمون السيروتونين، وهو هرمون السعادة في المخ، مما يسبب الشعور بالنشوة والاسترخاء والتخلص من القلق والكآبة. اضطراب الوسواس القهري. يعمل الدواء على علاج حالات الوسواس القهري من خلال التخلص من الأفكار المزعجة والوساوس والإكراهات التي تصدر من مريض الوسواس القهري. الشره المرضي العصبي. يصف الطبيب حبوب فلوكسيتين للتخلص من اضطراب الشره المرضي، أو يسمى بالبلوليميا، وهو اضطراب يتبعه سلوكيات خاطئة في تناول كميات كبيرة من الطعام في وجبة واحدة لتجنب زيادة الوزن. علاج نوبات الذعر. فلوكسيتين لعلاج نوبات الذعر والخوف والقلق الذي يواجه البعض دون وجود تهديد يشكل خطر على حياته. الآثار الجانبية للدواء. إن ما يميز عقار فلوكسيتين هو نتائجه السريعة وقلة الأعراض الجانبية المصاحبة له مقارنة بمضادات الاكتئاب الأخرى، ويمكننا تقسيم الأعراض الجانبية على حسب حدتها إلى: أعراض شائعة: صداع مستمر، أرق واضطرابات في النوم، الشعور الدائم بالإرهاق والتعب، الشعور بالغثيان. أعراض خطيرة: ضعف التركيز، ضعف في الذاكرة، فقدان التوازن، الشعور بالإثارة وحدوث انتصاب مؤلم لمدة طويلة، ظهور أفكار انتحارية، قيء دموي، ظهور نزيف في اللثة بدون أسباب واضحة. عند ظهور تلك الأعراض عليك الاتصال بطبيبك الخاص فورا. أعراض شديدة الخطورة: ضيق في التنفس، آلام في الصدر، دوار شديد، فقدان للوعي، نزيف متواصل يصعب السيطرة عليه. للتكييف مع الأعراض الجانبية العادية المصاحبة للدواء عليك اتباع التالي: تناول الدواء مع وجبة الطعام أو بعدها، فهذا يقلل من شعورك بالغثيان. تناول كمية كافية من المياه وتجنب الكحوليات تماما، فهذا من شأنه تقليل الإصابة بالصداع. تجنب تناول الفلوكسيتين في المساء أو قبل النوم. في حالة الإصابة بالإسهال احرص على تعويض جسمك عما يفقده، وذلك بتناول كميات كبيرة من السوائل لتجنب الجفاف. حاول بقدر الإمكان تجنب الأعمال الشاقة والتي تحتاج لمجهود بدني كبير، وخذ قسطا من الراحة لتقليل الشعور بالتعب. فلوكسيتين وجرعته. يوصف الدواء تحت إشراف الطبيب المختص، وتقدر جرعته بناء على عدة عوامل مثل عمر المريض والحالة المرضية وشدة الأعراض ووجود أدوية أخرى يتناولها المريض. لا تحاول تجاوز الجرعة الموصوفة لك من قبل الطبيب، فهذا قد يؤدي إلى ظهور العديد من الأعراض الخطيرة مثل نوبات هياج، قيء ورعشة، مشاكل في القلب والرئة، ظهور تشنجات. موانع استخدام عقار فلوكسيتين. وجود حساسية لمادة الفلوكسيتين. بعض الأشخاص لديهم حساسية مفرطة تجاه مادة الفلوكسيتين، فتظهر أعراض خطيرة تبدأ بمعاناتهم
مع بقع حمراء على الجلد، وتنتهي بصعوبة في التنفس واختناق نتيجة تورم الفم والحلق. في حالة الحمل والرضاعة، إن كنت تخططين للحمل أو كنت بالفعل حاملا أو مرضعة، فإن عليك استشارة طبيبك بخصوص البدء أو حتى الاستمرار في تناول عقار فلوكسيتين في أثناء هذه الفترة. لا ينصح بتناول الدواء إلا في الحالات الخطرة فقط، وذلك لأن له تأثير ضار أحيانا على الجنين. لوحظ أيضا أن الاستمرار في تناول هذا العقار خلال الشهور الثلاث الأخيرة من الحمل يؤثر بشكل كبير على الطفل الرضيع، فقد ظهر على بعض الأطفال أعراض انسحابية للدواء مثل البكاء المستمر وصعوبة في الرضاعة والتنفس وتصلب في العضلات. في حالة وجود تاريخ مرضي للإصابة باضطراب ثنائي القطب، يمثل فلوكسيتين خطورة على الأشخاص الذين يمتلكون تاريخا مرضيا للإصابة باضطراب ثنائي القطب، فتناول هذا الدواء يزيد من احتمالية حدوث نوبات الهوس لديهم. الأطفال والمراهقون، يمثل فلوكسيتين خطورة كبيرة على الأطفال والمراهقين، وذلك لأنه يزيد من نسب ظهور السلوك الانتحاري، ولهذا السبب ينصح بمراقبة سلوكياتهم في الشهور الأولى من بداية تناولهم. في حالة الإصابة بداء السكري، وذلك لأنه يؤدي إلى انخفاض شديد في نسبة السكر في الدم. في حالة وجود تاريخ مرضي لأمراض الكبد. في حالة الإصابة بالمياه الزرقاء، وذلك لأنه يزيد من ضغط العين. في حالة وجود مشاكل بالقلب، حيث يسبب عقار الفلوكسيتين تغيرا شديدا في ضربات القلب. في حالة الإصابة بالصرع أو العلاج بالجلسات الكهربائية، وذلك لأنه يزيد من فرصة حدوث تشنجات عصبية. معلومات هامة: فلوكسيتين هو أحد أشهر الأدوية المضادة للاكتئاب. لا يستخدم الفلوكسيتين إلا تحت إشراف الطبيب المعالج وبالجرعات المحددة. التوقف عن تناول العقار بدون الرجوع إلى الطبيب المعالج له أضرار وخيمة. إخبار طبيبك بتاريخك المرضي والأدوية التي تتناولها قبل البدء في رحلة العلاج بالفلوكسيتين هو أمر في غاية الأهمية. يجب عليك ملاحظة أي تغير في سلوكيات وتناول العقار، خاصة الأطفال والمراهقين.